شفتي؟ اي طبعا من البصرة صح. إي، من البصرة بس. انا حتى كثير قرقعان. انتين قرقعة؟ إي. بس باعي، هي مو هاي خارطة العراق؟ اي. المسرح بيا محافظة صاير بالخارطة؟ دختي؟ اي. قالوا لك بالانبار. ها اي، بالانبار. بالانبار. صح. زين حنونة، احكي لنا، بما انه انتم تدرون حنونة من الموصل، احكي لنا على اهلك بالموصل. ليش احكي على اهلي بالموصل؟ ليش اهلي زينين حبابين؟ ليش حيدر؟ ليش أحكي؟ مو تحكين على اهلك، يعني اهلك بالموصل، احكي لنا على اجواء رمضان، احكي عليهم يلا. لا، شو حيدر، ما اعطيك قرقعان. لك بابا افتهميني، احكي عن اهلك بالموصل، يعني بالزين مو بالشين. ها اي، فهمني هيجي. شو اسوي لك؟ حنونة، عندكم اجواء بالموصل؟